بعدنا مكملين اليوم فقراتنا مع دكتور هيلث، أكبر برنامج طبي بمصر والشرق الأوسط. فلتر المي المنزلي بطل رفاهية، صار ضرورة حياتية، لأنه بيأمن لنا مي نظيفة وبيحميك من أي أمراض خطيرة. والنهاردة معانا باشمهندس محمود عاشور، المستشار الدبلوماسي في الأمم المتحدة والخبير في أنظمة تنقية المياه، عشان يشرح لنا أكتر عن الموضوع ده. أهلا بيك يا باشمهندس. اهلا بك يا دكتور، اهلا بالمشاهدين. منورنا. اهلا وسهلا بحضرتك. الحقيقه لفت نظري، يعني انا بالنسبه لي الحلقه حاجه جديده بالنسبه لي، ان احنا هنتكلم عن الفلاتر. ممكن تقول لنا انواع الفلاتر والانظمه، وهل احنا باللغه الدارجه بتاعتنا في مصر كده كلمه فلتر دي صح ولا ليها مسمى علمي اكتر؟ يعني لا، هو المسمى العلمي بتاعها ان هي على حسب النظام. في 2 نظام موجودين بيستخدموا مثلا في مصر. نظام فلترة بس، وبنقول عليه فلتريشن بس، وهو عبارة عن بيكون مثلا من 3 مراحل 5 مراحل، وفي اوقات ناس بتعمله 7 مراحل، ومرحلتين مكررين ما لهمش اي فايده يعني. ايوه، احنا بنسمع فعلا الكلمه دي لما بيجوا يبيعوا الفلتر يقول لك ده 7 مراحل يعني. لا، هو بيبقى النوع اللي احنا هنتكلم عليه الاول، اللي هو الفلتريشن العادي او الفلتره العاديه دي خالص. ما بيبقاش فيه نظام الار او خالص، يعني ما فيهوش باللغه الدارجه عشان المشاهد يفهمه. ما فيش خزان، ما فيش مضخه، ما فيش ميمبرين اللي بيقوم بعمليه الفصل. وده بيستخدم عشان تشيل بيه الشوايب وعشان تشيل بيه الكلور. الوظيفه تقتصر على الحته دي وخلاص الموضوع بينتهي. اما النظام بقى اللي احنا يعني بنحاول ان احنا نوصله للمواطن، وهو الافضل طبعا، هو نظام التناضح العكسي اللي بنقول عليه ار او. طبعا النظام ده بيبقى هو احنا بنعمله عشان يشتغل في فصل حاجات كتير وتعديل حاجات في الميه. بمعنى بيفصل الاملاح والشوايب والمعادن الزايده او المعادن المضره، ويعيد تاني اضافه معادن مفيده للجسم. حتى وحده الفصل فيه هي واحده بيقولوا عليها وحده الممبرين. يعني الممبرين ده بيبقى 1 من 10,000 ميكرون، وده بيقدر يفصل البكتيريا واي ميكروب كمان من الميه. فده بنقول عليه وحده معالجه ميه، لانه كده هو تدخل وعمل معالجه للميه. ده الفرق. يعني هو مش بس كمان بيشيل الشوائب، لا ده كمان بيعالجها بطريقه صحيه اكتر. طبعا بيشيل اي حاجه زياده او اي حاجه مضره موجوده في الميه، بيفصلها فصل نهائي. بتنزل هي عن طريق فصل الوحده بتاعتها الممبرين، بيتفصل عن طريقها، بينزل في الصرف، وبعد كده الميه اللي بتطلع الناتج منه نظيفه، بتطلع بقى من الداخل بتاعه، او بنقول عليه الحنفيه اللي هيستخدمها المواطن، وبقى كده ميه معالجه. وهل ممكن انه الفلتر يكون مضر لنا؟ بمعنى انه هل ممكن الفلتر يمنع معادن معينه انه توصلنا؟ لا، هي مش بالشكل ده كده. هو طالما بيحصل فصل واضافه فما بتقلقش. بمعنى في واحده مثلا وليكن شمعه اسمها القالين مثلا، وفي شمعه اسمها او ار بي، وفي شمعه اسمها كالسايت الدارج عند الناس. يعني الشمعة دي بتحتوي على معادن بتضاف تاني زي صوديوم، بوتاسيوم، مغنيسيوم. فوحدة المعالجة لما بتيجي تفصل كمية المعادن الزايدة، بترجع تاني هي تضيف بطريقة أفضل وأنقى المعادن اللي تم فصلها بس بالنسبة المطلوبة، وبطريقة أنقى شوية يعني. تمام. طيب الحقيقة لاحظت حاجة من كام شهر كده، حاولت يعني أشتري فلتر وأنا خبرتي ضئيلة في هذا الأمر، فوجئت بتفاوت رهيب في الأسعار. حاجات آلاف مؤلفة وحاجات أرخص. طبعا اللي بيشرح لي بيقول لي حاجات أنا مش فاهمة هي إيه. فإحنا لو هنختار يعني يا باشمهندس، ليه في تفاوت في الأسعار؟ وهل أغلى حاجة هو أحسن حاجة ولا مش لازم؟ والله هو موضوع السعر مبدئيا هو بيبقى ليه مؤشر في حتة الجودة أوقات لكن احنا هل ليه علاقة بالمراحل زي ما حضرتك شرحت؟ لا، هو الموضوع كله ساعات في كل مجال هتلاقي في الحاجات الكويسة والحاجات اللي مش كويسة. يعني المفروض ان احنا بنتكلم لو جينا نصنف في زي ما احنا قلنا في تصنيف ار او وحدة معالجة، وفي فلتريشن عادي اللي هو فلترة عادية. تمام. في اشخاص بتبيع الفلتر العادي كأنه بالظبط هو وحدة ار او. فأول ما حد يسمع أو شخص يسمع إن في 7 مراحل
وبيقول لك انا عندي وحده معالجه او فلتر 7 مراحل، فانت يختلط عليك الامر ان هو بقى اصبح ار او، هو مش ار او، فبيبيعوا باسعار رخيصه، وهو طبعا يعني الموضوع ده غلط طبعا، وبيحصل فيه هنا عدم مصداقيه يعني. اما بالنسبه لوحده الار او لا، بتختلف الاسعار بتاعتها على حسب بلد الاستيراد بتاعها تصنيع. او بلد المنشأ بتاعها او بلد التصنيع بتاعها، وفي نفس الوقت الجوده. يعني في ناس بتبيع المنتج بتاعهم مخالف اساسا. بمعنى ايه؟ بمعنى ان بلد المنشأ في ناس بتكتب على الاجزاء بتاع الجهاز او وحده المعالجه منشأ مخالف للمنشأ الفعلي بتاعه. بمعنى يعني شمعة صيني أو تكون رديئة جدا وبيكتب عليها ميد إن تايوان، وبالتالي هو بيبيعها، فممكن يبيعها لك بالجهاز ده مثلا، ويبيعها أغلى طبعا. هو بيبيعه لك أغلى بس أقل من الأوريجينال، لأن الأوريجينال لما تيجي تتكلم إن أنا هجيب حاجة، أنت بتدور دلوقتي حاجة صحية، فأنت بتفكر في حاجة الماتيريال بتاعتها تكون بيور أو البيوريتي بتاعتها بتبقى عالية شوية، فانت عايز حاجه ليها شهاده منشأ وشهاده صحيه كمان موجود فيها. الحاجه مثلا زي التايواني، وفي طبعا بلاد منشأ تانية كويسه زي فيتنام والهند، بتبقى الكواليتي بتاعها عالي وفي نفس الوقت السعر هيزيد شويه. تمام. طيب استاذ محمود، بدنا نستفيد الماكسيموم من خبرتك اليوم، وبدنا اياك شوي توجهنا. يعني اذا انا بدي اشتري اليوم فلتر، شو الشغلتين يلي بتنصحني فيها لا اتوجه لنوع مضمون بالاسواق؟ طيب هو طبعا لما نيجي نقول احنا هنشتري مثلا وحده معالجه او فلتر، في طبعا في مصر اكبر علامتين انا بحترمهم جدا، يعني فلوكستيك وكوجين، ومن اقدم العلامات، وهم براندات اساسا موجوده عالميا، حتى بيستخدموها في تجميع الجهاز في اوروبا. لو حد هيجيب جهاز من اوروبا هيلاقي جزء من كوجين او جزء من فلوكستيك. دي موجوده في مصر، ودي تايواني اصلي، وهتلاقوا الاجهزه بتاعتها اجهزه مثلا اللي هي 7 مراحل و9 مراحل منها، واهم ما فيها هتلاقيها يمكن هي الوحيده اللي في مصر اللي بيبقى فيها شمعه الاو ار بي اللي طبعا بتمنع موضوع الاكسده دي مشكله، وفي نفس الوقت بتظبط عمليه البي اتش اللي هي التعادل ما بين القلويه والحمضيه يعني. وطبعا البي اتش ليها علاقه بترسيب معادن معينه وتكوينها وتغيير فيها. ده يعني لو ده يعني بيبقى الموضوع بتاعه طبي كمان اكتر، بمعنى ان انت لو نزلت للقلويه بتبقى عرضه ان يبقى في انفكشن في الجسم والكلام ده يعني. ولو طلعت للحمضيه هتحس بتاثر غريب زي عسر هضم، وتحس ان المعده بتاعتك تعبانه، فلازم تبقى انت الوسطيه اللي بنقول عليها الميدل بقى ما بين الحمضيه والقلويه. بي اتش معين، هل في رقم معين يا باشمهندس يعني للبي احنا بنتكلم 7 7.5 بحد اقصى 8 يعني. دي بيبقى التعادل بتاعتها يعني. وهلا مع تقنيات الطب الجديد والترند تبع اللونجيفيتي، ايوه عم يطلع كثير دراسات جديده عم تحكي عن انه البي اتش كل ما يكون بيزك اكثر، يعني كل ما طلع عن ال7 كل ما هيدا الشيء بيساعد اللونجيفيتي تبع الحياه شو اسمه. كيف شو وجهه نظرك مع الفلترات؟ هل فينا نعلل البي اتش ونطلع يعني من النوترال، وهل هالشيء صحي ولا لا؟ والله لا، هو صحيا بقى طبعا، والمرجعيه دي للجزء الطبي يعني. طبعا البي اتش لازم يبقى فيه نقطه تعادل، لان انت بتبقى متخوف ان جسمك يتقلب حمضي، وبتبقى متخوف ان الجسم بتاعك يتقلب قلوي. ولا ده ولا ده، ولا ده احنا عايزين الوسط يعني. حتى بيستخدموها، في ناس بتستخدم الحاجات دي، يعني مثلا الجماعه بتوع كمال الاجسام والكلام ده بيبقوا محتاجين قلويه 0 املاح، 0 على اساس ان هو ده نظام عندهم، سيستم عندهم، لكن ده بيضر في الاخر الشيب بس هيضرك في الاخر لكن طبيا يعني وعلميا لازم تكون ما بين القلويه والحمضيه، بنقول عليه نقطه التعادل. نشكرك كثير استاذ محمود عاشور، مستشار دبلوماسي عند الامم المتحده والخبير في انظمه تقنيه المياه. ولسه مكملين في دكتور هيلث، عندنا فقرات كتير، خليكم معانا.